هقول لك على تركيبة صعبة جدا تلاقيها في الكتب أو تلاقيها بشكل عام. احنا كمصريين في العادة بنقول شوف الدنيا وبعرفني. الألماني ممكن نقولها schau dich und halt mich auf dem Laufenden. schau dich und halt mich auf dem Laufenden. schau dich بمعنى يعني انظر حولك، يعني افحص الموضوع، شوف ايه اللي بيحصل بشكل معنوي. و halt mich auf dem Laufenden معناه خليني على اطلاع. Schau dich um. Schau dich um. Halt uns auf dem Laufenden. Halt uns auf dem Laufenden. Halt uns auf dem Laufenden. المرتبات الألمان اللي انت شايفها قدامك دي ماهيش شيء صعب ان انت تحققها ولا حاجة. الناس اللي بتاخد المرتبات دي ناس تعبت وبذلت مجهود وتعلموا اللغة وربنا كرمه بإذن الله، لأن الشخص اللي بيتعب ربنا بيكرمه. الحق مكانك لأن مجموعاتنا عددها صغير عشان الناس تقدر تستوعب. المجموعة بتاعت المستوى الأول اينز 10-5، المستوى الثاني هاتس فاي 5-6، المستوى الثالث بياينز 27-5، المستوى الرابع بيتس فاي 23-5، المستوى الخامس سي اينز 1-6. Wenn du mehr davon hören willst, folg mir für mehr. Bis bald Leute, ciao.